تفضل. السلام عليكم coach، ça va؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ الله يبارك فيك coach. عندي واحد المشكل الايامات كيخليني بلا نعاس، واش شي استشاره من عندك الله يجازيك بخير؟ تفضل، مرحبا، تفضل تفضل، قول لي شنو هو عندك. coach، هذا المشكل اللي ولا عندي ولا كيضرني في راسي بزاف. انا ما فهمتش علاش ولا الانتماء ديال الفرقة كيدخل في المنتخب. فيما كتعيش شي لعاب ديال البطولة خاص تنوض عليه القيامه. واش عندك شي حل هادشي؟ دابا المشكل انا راه coach mental، وهاد السؤال ديالك هذا راه محيرني انايا، ما عرفتش علاش. انا في الوقت ديالي ملي كنت كنلعب في الدفاع الحسني الجديدي، ملي كنت كنلعب في الرجاء البيضاوي، ما كانش هاد الشيء. ما عرفتش علاش دابا ولا هاد الشيء. كنت كنمشي للمنتخب الوطني كان كلشي كيشجع، جماهير الوداديه، جماهير المكناسيه، جماهير العسكريه، جماهير الفاسيه، كلشي كان. حنايا عندنا منتخب الوطني اللي جا ليه خاصو يعطي المردود ديالو من هذاك الفريق، ماشي الفريق اللي كيمشي. coach، واش هادشي عنده علاقة بالفراقي؟ كندوي على الرجاء، الوداد، les FAR. ما عندوش علاقة بالفراقي، بالعكس الفراقي كيعطيونا واحد اللاعبين اللي كونوهم باش يمشيو للمنتخب الوطني. لكن هادشي انا كنظنو وقيلا جاني انا من الفيسبوك. كتعرف الفيسبوك؟ اييه، هذاك الزرق. هذاك الزرق. اييه. هذاك الفيسبوك هو اللي بان لي انا جاي منه هادشي، والله اعلم. خاصنا حنا ما نكونوش كنديروا هادشي، بالعكس الا جا واحد اللاعب من الوداد البيضاوي، بالعكس خاص جميع الفروق وجميع الجماهير تشجعوا. ولا جا من فريق الرجاء البيضاوي، جميع الفروق خاصها تشجعوا. من الجيش الملكي، جميع الفروق خاصها تشجعوا. وصلنا لهاد المرحلة هذه. حتى انا كنقول لك هذا ال coaching ديالي وانا حرت في هذه القضية. غادي نخرج لك واحد الدواء، وهذا الدواء هذا اللي غادي نعطي لك راه كناخذو انا، غادي calmer غير واحد شوية بانك ما يبقاش يوزعك راسك. ولكن coach، قول لي، oui، اللعاب كيفاش نقدروا نحميهم من هاد الفيسبوك وهاد les réseaux sociaux؟ واش كاين شي حل زعما ولا ما كاين حتى حل؟ كيفاش تقدر ت adapter مع هادشي اللعاب؟ دابا كاين الحل، oui كاين الحل، غير هو خاص الاستمرارية في ال coaching. دابا خاصك تشد هذوك les joueurs كاملين اللي متبعين المواقع التواصل الاجتماعي، وخاصك دير لهم des coachings، les séances ديال les coachings، تهضر معاهم على ما يبقاوش يدخلوا المواقع. نسى عليك الفيسبوك، نسى عليك الانستغرام، نسى عليك التيك توك. علاش؟ لانك انت لاعب احترافي، لاعب محترف. الا مشيتي لهذاك الشيء ديال المواقع التواصل الاجتماعي كينقص لك دائما من التركيز، كينقص لك دائما من اللعب ديالك، كينقص لك من بزاف ديال الحوايج. نتمنى من الله عز وجل هادشي اللي كتقول لي فيه، انا حرت، او انا coach كاع وحرت. دابا المشكل coach هو التمثيلية ديال اللعابه ديال البطولة في المنتخب ما كتكونش كبيرة، كيكون لعاب ولا جوج. علاش كنبغيو نحرموا داك اللاعب المنتخب؟ وهذا هو الاشكال، راه هذا هو الاشكال. دابا خاصنا نعالجوه حنا، دابا حنا بغينا نعالجوه حنا. اش غادي نديرو في نظرك دابا؟ انت اللي جاي باغي ت coach، غتولي انت اللي مكوتشيني انا. يعني ما كاينش الحل. هو غادي نعطيك هاد الدواء، غادي ديرو ان شاء الله. شوف غادي ما يبقاش ضرك راسك، وغادي ان شاء الله مستقبلا غادي يكون خير. غتبعد من فيسبوك، جميع اللاعبين يبعدوا من الفيسبوك، يبعدوا من الانستغرام، يبعدوا من تيك توك. غتشرب هاد الدواء مرة في الصباح، مرة في الغداء، مرة في العشاء، مده ديال 7 ايام، ومن بعد ان شاء الله من هنا 7 ايام عاود رجع عندي، ما يكون الا الخير ان شاء الله. ان شاء الله. شكرا بزاف coach، شكرا coach، بارك الله فيك.